من عافية، يعطيكم العافية جميعا. إن شاء الله راح نكمل شرح الفارما. اليوم نشرح محاضرة الكف، محاضرة جدا أسهل من اللي قبلها واللي بعدها. طيب الكف إيش هو؟ كيف نقدر نعرفه؟ الكف هو ريفلكس. ريفلكس يتم عن طريق التخلص من المواد إكسوجينوس، خارجية، سواء كانت مايكرو أورجانيزم أو مثلا غبار. آه، بتدخل على التراكيا والبرونكس، فبنتخلص منهم عن طريق الكف. فيعتبر ريفلكس جيد، بس بنعالجه إذا زاد عن حد وصار مزعج للإنسان. آه، بس الكف ممكن يكون أو على الأغلب symptom for another disease أو main ailment، هو المرض الأساسي. كيف يعني ممكن يكون symptom for some disease؟ مثلا النمونيا أو tuberculosis infection، بيجي فيها الكف productive وبلادي، مميز. أو حتى congestive heart failure، بعدين بنشوف كيف. أو حتى maybe induced by some drug زي ال ACE drugs، ACE inhibitor. أو حتى زي مثلا المدخنين يجيلهم bronchitis. فالمين element بالبرونكايتس هو الكفينج. فهذا مثال على الحالة بتكون الكف فيها مين element. طيب الكف زي ما ذكرنا is a defensive reflex protective mechanism. ذكرنا كف ريفلكس. أتوقع أنكم أخذتوه بالفيسيو. It's a complex reflex involving the central and peripheral nervous system. فالكف يعتبر involuntary reflex، بس هو برضه يمكن يكون voluntary. يعني أنت بتقدر تروح متى ما بدك، بس بينما مثلا تقارنه بالسنيزنج ما بتقدر تعطس أنت متى ما بدك، فقط في حالات معينة. types of cough. في نوعين: productive with sputum، او او النون برودكتيف اللي بيكون دراي. وكل نوع من الكف له علاج معين. البرودكتيف بيكون فيه سبوتم، يعني في افرازات لما تقح بيكون congested و removes excessive secretions. اللي فيه 3 categories of cough. اول شيء sub acute، لحد 3 weeks. والكرونيك كف more than 8 weeks. واللي بيناتهم من 3 ل 8 weeks أو من 3 weeks لشهرين. بيكون سب أكيوت. فأول إشي إحنا يعني توجه علاج الكف أنت كطبيب إنك تعالج السبب، سبب الكف، لأن تعالج سبب المرض مش السيمتوم اللي هو الكف. عالج السبب. شوف السبب، يمكن يكون نمونيا، تي بي. إذا كان نمونيا وتي بي بتعطيه أنتيبيوتيك معين. إذا كان مثلا سبب بسبب الاس انهبيتورز تحاول توقف الدواء وتعطيه دواء بديل ما بيسبب كف. البرونكايتس مثلا تقطع الدخان، خليه يحاول يقطع الدخان وهكذا. طيب ذكرناهم. أسباب الكف ممكن تتراوح من مثلا common cold البرد، ال upper or lower respiratory tract infection، كثير مشهورين. allergic rhinitis، حساسية يمكن تسبب كف. ممكن مثلا هون نعطي دواء للكف ودواء للأنتي هيستامين، خفف الكف لأنه بقلل الإفرازات. سموكينج اتسلف ذا تريجر، يعني سموكينج نفسه بحفز الكف وبسبب برونكايتس اللي بيسوي كف. آه
كرونيك كرونيك برونكايتس، والبulmonary tuberculosis، والأزمة. برضو الأزمة بسبب كف، وله علاج خاص للأزمة. بناخذ برونكو دايليترز لأنه الكف بالأزمة ناتج عن السيفير برونكوسبازم. هو لما تتضيق البرونكيولز والبرونكس، الكف ريسبتورز الموجودات بالبرونكس يصير كثير سهل انهم يتفاعلوا، فبزيد الكف عند المرضى الازمه، خصوصا بهجمات الربو، هجمات الازمه اتاك، بصير عندهم سيفير برونكوسبازم. فشو احنا بنعطيه برونكو دايليتر عشان نرجع الوضع طبيعي، بخف الكف. في بالجاسترو اسوفيجيال ريفلكس، ارتجاع المريء. لما تراجع ممكن هاي الشغلة برضو تهيج المسارات الهوائية وتعمل لك كف. نمونيا بتسبب كف. congestive heart failure، خصوصا advanced الستيج سي، بيسوي pulmonary edema. فالبulmonary edema راح يسبب كف. الكف بيكون أول شيء productive وفروثي. الميوكس او البرودكتيف كف الناتج من الجستيف هارت فيلر، يعني هيك مصحوب برغوة. تريتمنت اوف كف، في كثير عائلات لتريتمنت دروج كلاسز للكف، منهم الانتي تيوسيبس، اللي هو الاوبويدز اولا، والبنزونات. هسه راح نتعرف عليهم بعدين. اكسبكتورانتس، الميوكوكاينetics. هذول أدوية بيزيدوا الميوكس. راح نمر عليهم واحد واحد. الميوكوليتكس بدمروا التركيب الكيميائي للميوكس نفسه، اللي هو ميوكوبوليساكرايد والبروتين الميوسين، بدمروا الاس اس بونز. فبالتالي يعني آه، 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 بدل ما البرونكس والبرونكيول ينتجوا آه، ينتجوا ميوكس فيسكس، بينتجوا واتري سكريشن، فبخف إنتاج الميوكس كثير. الأنتي هيستامين برضه بنستخدمه بالكف اللي بسببه أليرجي، برونكو دايليترز مع الأزمة، والفرنجيال ديمالسنت، منظفات بيقولوا له، تخفف الإريتيشن والإنفلاميشن أوف ثروت، فبالتالي بتقلل الأكتيفيشن أوف كف ريسبتورز. الأنتيتوسيفز are only and only used for dry cough. ما بتستخدمهم بالبرودكتيف كف. كثير مهم هاي، لأنه أنت البرودكتيف كف لا أصلا كويس، إنه لازم تتخلص من الميوكس الزايد بالرئة، وإلا راح يمكن يسبب لك الميوكس الزايد بالرئة، بسبب لك suffocation، اختناق، وديكريز ان ساتوريتد O2، فيمكن يقلل لك من وظائف الرئة. فضروري انك ما تمنع الكافيين في الحالة هاي بالبرودكتيف كف. فما بتعطيهم انتي توسيفز. هسه بنشوف شو البدائل. الميوكوكاينetics أدوية. صح احنا أخذنا إنه الخلايا، أخذته إنه الخلايا ال- الميوكس سيلز إلها زي السيليا. السيليا هاي وظيفته إنه يحرك الميوكس باتجاه الحلق، يا إما تبلعه أو تطلعه خارج الجسم. فالأدوية هاي آه، عن طريق ميكانيزم معين بتزيد السيلياري موفمنت، بتخلي الميوكس واتري أكثر، فبالتالي يسهل إنه السيليا تطلعه برا الجسم.
فتتخلص من الكف. الكلاس هذا ما بيستخدموه للأطفال، خصوصا الأقل من 6 سنوات، لأنه الأطفال أصلا يعني عملية الكف تحتاج ديافرام والانتركوستال مسل إنهم يكونوا يعني ويل ديفلوب. فهم أصلا ما بيقدروا يتخلصوا من النيوكاسل بسهولة. نعطيهم كلاس ثاني اللي هو ميوكوليتكس، اللي هو بدمروا أو بيقللوا من إفراز الميوكس نفسه. آه، are the best for children. وبيشتغلوا على الدايسلفايد. اسيتيلسيستين إذا ميوكوليتيك، هو برضه الأنتيدوت للباراسيتامول. اسيتيلسيستين له يوز مهم اللي هو بالسيستيك فايبروسس. The pharyngeal demulcent works as a refreshment for pharynx، يعني بيلطف بقلل الاريتيشن، فبالتالي بقلل الاكتيفيشن اوف كافينج سنتر. الانتي توسيفز في بتقسموا لنوعين: peripherally acting اللي هو بس واحد، البنزو نتات، بيزك سيرب، بس بشتغل على ال peripheral stretch receptors in the respiratory tract. simple، بعملهم بلوك فبالتالي بقلل الكف. centrally acting anti توسيفز اللي هم الأوبويدز، مشتقات الأوبويدز، مشتقات المورفين. المورفين هو أشهر دواء بعد الأوبويدز، بس إحنا ما بنستخدمه لأنه المورفين له يعني أصلا مينلي أنالجيسك، نستخدمه بحالات السيفير والمودريت بين. ف... آه، ف... وبرضه كمان المورفين معروف إنه أدكتيف ايجنت. الأطباء يعني بيحبوا آه، يتجنبوه قدر الإمكان، يتجنبوا استخدام المورفين قدر الإمكان بشكل عام في علاج أي شيء. المورفين ما حنستخدمه لعلاج الكف، حنستخدم مشتقاته اللي هي less addictive و less side effects، لأن المورفين مثلا له side effects مشهورة زي بسبب constipation مثلا فيستخدم كالمورفين ومشتقات المورفين أحيانا يستخدم كأنتي دايريا لأنه بسبب constipation. Suppress the cuff reflex by direct action on the cuff center in the middle. في كف سنتر موجود بالمخ، آه، آه، يعني الريفلكس بيتم من خلاله. بالتالي انت لما تعمل له بلوك انت بتقلل الكف. طبعا الديريفاتيفز اوف اوبويدز، الكودين، ناتشرال هيدروكودون، سيمي سينثيتيك، ديكسترومورفان، سينثيتيك. اتذكر ان الاوبويدز والبنزونونات، عفوا بنزوناتات، are only used for dry. كويس، يمكن يجيبوها سؤال بالامتحان بصيغة أعقد شوي، بس ركز على هاي المعلومة. opioids are most effective for cough لأنه بيشتغل centrally، وبرضه يمكن يشتغل peripherally. خلينا ناخذهم دواء دواء. كودين is a prodrug. شو يعني prodrug؟ يعني هو نفس الكودين مش active. متى بصير active؟ لما يصير له metabolism. هذا معنى البرودرج، يعني الميتابولايت of codeine is the active drug. فإن overdose it is metabolized to morphine. فبالتالي يعني بصير زي كأنك ماخذ مورفين، فبسبب addiction و... ويعني
يعني زي المورفين بيشتغل برضه يستخدم كأنتي دايريال agent. decrease sensitivity for cuff centers. شو يعني sensitivity of cuff centers؟ كيف بخففها؟ يعني مثلا هسه الكف ريفلكس إذا تحفز ريسبتور واحد ما بصير الكف ريفلكس، لازم تحفز بالحالات الطبيعية 50. تمام، 50 كف. أو مثلا ستريتش ريسبتور، البرين او الكف سنترز بالبرين لما مثلا يوصل 50 قول للعضلات يلا سووا كف. بينما لما انت تقلل السنسيتيفيتي عن طريق مثلا انك تعطي دواء، لا، بصير بدك 100 ريسبتور يتفعلوا، كف ريسبتور يتفعلوا عشان تصير عملية الكف والكف ريفلكس. هاي كيف يعني، شو يعني decrease the sensitivity؟ اه الكودين، هاي مهمة برضه. الكودين فوق 30 ملي جرام واطلع يستخدم كأنالجيسك، او يعني بصير له انالجيسك افكت. تمام، وبصير له حتى يمكن الادكشن والقصص هاي. بينما احنا يعني ك انتي كف، الثيرابيوتيكال افكت فور انتي كف is less than 15 milligram, should be avoided in children and asthmaticus patients عندهم أزمة. orally it's a mild analgesic و less addiction potential than morphine. dextro methorphan um, uh, is the most potent for cough. أول إشي. شغلة ثانية need very high dose to reach the euphoria, thereby it's less addictive. تمام، لأنه ما يعني ما بيسبب euphoria، واليوفوريا اللي هي يعني النشوة بسهولة. فهذا الدواء المفضل لعلاج الكف. كيف بيشتغل؟ synthetic derivative of morphine، عدلوا عليه، خلوه less addictive و less analgesic، نوع حتى نوع analgesic effect. و اتوقع اني قرأت انه كمان بقلل الديارية حتى. اه المهم آه may cause dysphoria. يعني هسه قالت الدكتورة قصة انه صحيح انه ديكستروميثورفان very less addictive than morphine، بس هذا بالوضع الطبيعي انه لما تستخدمه مرتين باليوم. بينما في واحد مثلا يمكن يجي على الصيدلية ويقول لك انا بدي 5 علب ديكستروميثورفان. انت كصيدلي او كطبيب اكيد يعني لازم تعرف انه بده ياخذه للادكشن. ف... فبدك تكون داير بالك. يعني احنا لما نحكي نوع لو ادكتيف بروفايل، هذا بالوضع الطبيعي بالاستخدام الطبيعي. بينما في ناس maybe misuse this drug. available as a syrup tablets and spray form. الدextromethorphan له mechanism of action مميز عن بقية الأوبيويدز. ليش؟ لأنه بس الأوبيويدز كلها بتشتغل mainly على الميو ريسبتور والكابا ريسبتور. الميو ريسبتور هو اللي بيسبب الانالجيسيك افكت، البين كيلر افكت يعني، وبرضه هو اللي بيسبب اليوفوريا. اه فالديكستروميثورفان ما بيشتغل على الميو ريسبتور، فما بيسبب يوفوريا او انالجيسيك افكت. آه بيشتغل بس على الكابا ريسبتور، ومن خلال شغله على الكابا ريسبتور بنتج لنا الافكت اللي هو انتي كف. اه وبرضه بيشتغل على ان ام دي اي ريسبتور. هاي شغلة مميزة فيه. بيشتغل كأنتاجونست. ف blocking this receptor reduce أو suppress the cuff center doesn't cause constipation. هاي شغلة مميزة وبتريح كثير ناس.
آه، وبرضه الميوكوسيلياري function is not affected، مثلا زي الميوكو كاينetics اللي فوق. يستخدموه للحالات الخفيفة minor throat bronchial irritation، اللي بتيجي مع الكورد والفلو. له side effects nausea vomiting drowsiness dizziness and blurred vision. ظل عندنا دوايين اللي هم فولكودين. سيميلر الفولكودين والنوسكابين هم كودين، بس عدلوا عليهم العلماء شوي، يعني سيمي سينثيتك. فبطل لهم انالجيسك و اكشن او حتى ادكشن possibility. وبرضه ليس كونستيبيشن. يعني هم ممتازات، يعني زي كأنك بتعطي كودين بس بدون سايد افكتس. administered orally، longer duration of action. والفول كودين بنعطى 10 ملي جرام سيرم. نوسكابين بنعطى 15 ملي جرام مش 10. potent antitussive effect useful in spasmodic cough. No analgesic effect, doesn't cause constipation, CNS depression or addiction. Or side effects are nausea and headache. زي ما قلنا النوسكابين والفولكودين سيلكتيف، اللي هو الكابا ريسبتور، ما بيشتغلوا على الجيوب، فما بيسببوا ادكشن وانالجيزيا. هسه ندخل على الاكسبكتورانتس اللي هم ميوكوكاينetics. بيسرعوا باخراج الميوكس. act peripherally 100%. increase bronchial secretion عن طريق انهم يعني هم الادويه هي عباره عن املاح. فانت لما تعطي ملح باللومن تجويف البرونكس والتراكيا، انت بتزيد الضغط الاسموزي. تمام. فالمي راح ينتقل من المكان الاقل ملوحة الى الاكثر ملوحة. فبالتالي راح ينتقل من الخلايا اللايننج للبرونكس والتراكيا باتجاه اللومن. تمام. فراح يزيد الفلويد سيكريشن من المي ينتقله، وراح يقل الفيسكوسيتي للميوكس. فراح يسهل التخلص منه. آه، loose cough less tiring and more productive. فهم used للبرودكتيف كف mainly. الدراي كف ما اتوقع بتعطيه ميوكوكاينetics لانه اصلا ما عنده ميوكس. البرودكتيف كف بسهل عملية التخلص من الميوكس بالريسبيراتوري تراكت. في دوايين، في الاكسبكتورنتس classified into direct stimulation او ريفلكسلي اكتنج. هسه بنشوف كل واحدة. directly stimulating directly stimulate secretory glands of the cells that lines the trachea and uh, اللي هو البرونكس، انه تفرز الفلويد سيكريشنز باتجاه اللومن اوف تراكيا، وبالتالي الميوكس بيصير واتري اكثر، يشبه المي اكثر، فيسهل التخلص منه. الدويين اللي هم ان اي بلس والكي بلس ستريت، اور ان اي بلس اللي هو صوديوم اند بوتاسيوم ستريت اور صوديوم اند بوتاسيوم اسيتيت. increase bronchial secretion by salt action oral tablet or syrup.
guaifenesin is the most common mucokinetic injectant. له اسم ثاني جليسيريل جواياكوليت increase the volume و reduce the viscosity of secretion trachea and bronchi. نفس الميكانيزم الدواء اللي فوق. هسه ننتقل على الكلاس الثاني اللي هو reflexly acting gastric irritant. الدواء اللي هو امونيوم سولت يعتبر gastric irritant، ميت، يعني بيزيد البرونكيال سيكريشنز، يعني بيهيج ال- ال- اللي هو اللهم صل على سيدنا محمد. اول شيء بهيج الجاستريك لايننج اسوفيجاس، وبالتالي بهيج اللي هو الحلق والبرونكس والتراكيا، فبصير مور برونكال سيكريشنز. اه ف ي- يعني بزيد القحة، فبتتخلص من الميوكس اكثر. الميوكوليتكس بيستهدفوا تركيب الكيميائية للميوكس نفسها، عن طريق انهم عن طريق الاسبونز بين الميوكس ميوكو ميوكو بوليساكرايد. الميوكس هو بشكل عام متكون من البروتين ميوسين وميوكو بوليساكرايد وعدة أشياء. فأنت لما تستهدف التركيب الكيميائي أو الستركتشرز هذول اللي أصلا بيعطوا الميوكس اللي الفيسكوسيتي تاعته، أنت بتقلل من إفراز الميوكس. ليتك يعني تدمير، أي كلمة ليتك بتشوفها يعني تدمير، فأنت بتدمر الميوكس. increase the volume and decrease هيها viscosity becomes more watery. ف it is used with pediatric، لأنه البيدياتريك قلنا الميوكوكاينetics ما تعطيهم للبيدياتريكس، تعطيهم هذا الكلاس. أي الأدوية برومهكسين أمبروكسول أسيتيلسيستين كاربوسيستين، راح ناخذهم واحد واحد. ما ذكرناه كله. برومهكسين mechanism of action of bromhexine thinning and fragmentation of mucopolysaccharide fibers، ذكرناه، بالتالي بزيد الفوليوم، بقل الفيسكوسيتي، و is available as a syrup. امبروكسول هو متبلات للبرومهكسين same mechanism of action. الماكسيمم دوز 30 ملي جرام، بعد هيك راح يسبب سايد افكتس. اسيتلسيستين كاربوسيستين. اسيتلسيستين وكاربوسيستين given directly into respiratory tract من خلال تبخيرة، typically يعني من خلال تبخيرة أو من خلال كاثيتر. أنبوب بدخل للتراكيا وبنعطى الدواء من خلاله. آه، نفس الميكانيزم اوف اكشن للدوايين اللي فوق، من disulfide bond and in mucoprotein and decrease viscosity. آه، طبعا انت لما تعطي الدواء توبيكال انت بتخفف من تركيزه دائما، عن طريق انه تخلطه مع نورمال سلاين. ف يعني دواء بيجي 20% concentrated diluted عفوا with NaCl، وبتعطيك تبخيرا nebulizer or directly into trachea by catheter انبوب. Carbocisteine is administered orally as a capsule or tablet. Capsule or tablet. طيب ال الاسيتيلسيستين والكاربوسيستين لهم استخدام مشهور اللي هو السيستيك فايبروسيس. Onset of action is a quick, used every 2 to 8 hours. Adverse effect nausea, vomiting, bronchospasm, bronchial asthma.
أنتي هيستامينز تستخدمهم بشكل عام يعني بالكحة اللي ناتجة عن حساسية due to sedative anticholinergic action. sedation طبعا يعني أنت بتقلل بشكل عام كل وظائف المخ، هي sedation أو depression. من وظائف المخ هاي الكف ريفلكس. فهاي يعني السداشن. انتي كولينرجيك شرحناه شرحته بالمحاضرة الماضية انه الكولينرجيك اكشن بتزيد السيكريشنز منها من الميوكس. فبعض ادوية الانتي هيستامين بتشتغل كانتي كولينرجيك خصوصا الفيرست جنريشن. فالافكت هذا ممكن يساعد انه يخفف القحة. بس طبعا مش يعني الميكانيزم اوف اكشن ما بيرتبط بالكف سنترز. الميكانيزم اوف اكشن تاعهم اندايركت زي ما ذكرنا فوق كان. زي ما ذكرنا برضه no expectorant action decrease secretion anticholinergic effect واستخدام مناسب لها allergic cough. طبعا إذا بتلاحظوا إنهم كلهم first generation. أم زي ما بتلاحظوا إنهم كلهم first generation لأنهم عشان الانتيكولينرجيك effect والسيداتيف effect اللي بينفعونا بالكف. برونكو دايلاتورز بنستخدمهم بيشنتس الأزمة اللي بيكون عندهم سيفير برونكوسبازم. البرونكوسبازم هذا بزيد الضغط على الستريس ريسبتورز لأنه محتويات البرونكس آم، يعني بتضغط على الستريس ريسبتور حالة البرونكوسبازم. فالحل هون معالجة يعني بدك تعامله تعامل خاص الأزمتك بيشنت. تعطيه برونكو دايليتر. احنا راح ناخذ محاضرة عن الأزمة. بس البرونكو دايليتر بيتا أجونست لأنه البيتا يعني بدي أعلمك شغلة عن البيتا بشكل عام. ال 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 البيتا أجونست اللي هو مثلا اللي بيشتغل عليه الأدرينالين والإبنفرين نور إبنفرين. هم بيدخلوا الجسم بوضعية استعداد لبذل يعني جهد بدني كبير. فطبيعيا انت لما تفكر البيتا اجونست مهما كانوا يعني اكيد راح يسوي برونكو دايليشن عشان لانه خلوا الشخص يستعد انهم يبذلوا مجهود بدني. هذا الهدف من الادرينالين اصلا والبيتا اجونست بشكل عام. هو بيسوي برونكو دايليشن. هاي معلومة زيادة يعني. سالبوتامول بنستخدم سالبوتامول البوتيرول راح نعرفه أكثر بمحاضرة الأزمة. وتير بيوتالين. البيتا أجونست للأزمة شورت في منهم شورت أكتنج في منهم لونج أكتنج. زي ما قلنا increase surface velocity of air flow during cuff. بالتالي لما الاير يزيد جوا الكف لما تكح الاير يعني بيدفع بشكل أحسن الميوكس فبيطلع. ال- البيتا أجونست للأزمة آه، آه، لا يستخدم إلا بالأزمة أتاكس يعني مش كل يوم تستخدم فقط عند الحاجة. فرنجيال ديمالسنت هم المنظفات بسموها. يعني بتقلل الاريتيشن الهيجان والانفلاميشن أو through promoting salivation. بالتالي يعني بتقلل الكف ريفلكس. اه الأمثلة عليهم اللوزنجز والكف دروبس اللي هم زي الستريبسلز أكيد تعرفوه. وأنا أوريك إياه. أيوه. الدكتورة قالت إنهم يعني مش دعاية أو شيء. أو مثلا إنه عادة هل نعرف إنه دعايات الأعشاب والمنتجات الغير طبية تكون كلها كذب. بس لا قالت الدكتورة إنهم فعالين فعليا يعني معالجة الكف خفف الهيجان. الجليسرين هو
يعني محلول مائي، برضو قالت الدكتورة إنه مفيد. والهني والزيت الزيتون نفس الإشي مفيدين كثير. الكامفور والمنثول. المنثول هو هي المادة اللي بالعلكة، اللي بتخليك لما تاكل علكة نعناع تحس إنه لسانك وحلقك صاروا باردين، بسبب هاي المادة الكيميائية موجودة بالعلكة. برضو كمان يعني بحسنوا من حالة الكف. ال specific treatment approach to cough. URT upper respiratory tract or lower respiratory tract infection appropriate antibiotic تعالجهم. smoking بتوقف السموكينج، فبالتالي بتقلل القحة طبعا يعني. pulmonary tuberculosis specific antibiotic. أزمة الكف تعطيهم البيتا أجونست أو كورتيكوستيرويدز توبيكال نعرفهم بعدين. ساينوسايتس التهاب الجيوب الأنفية انتبيوتكس نازل ديكونجستانس والانتي هيستامينز، لأنه ساينوسايتس عادة تكون ألرجيك. في الاس انهبيتورز، في سايد افكتس معروف انهم بتسبب الكف. بالتالي انت اذا عندك سيفير كف من الاس انهبيتورز ممكن you consider changing the drug class، تعطي بديل للاس انهبيتور. طيب الناتشورال كف ريميديز قالت الدكتورة انهم فعالين، اللي هو الايفي ليفز اكستراكت او ورق الجوافة. وقالت الدكتورة انه مشهور يعني عند الكبار بالسن خصوصا. هو سيف برضه. تايمس اللي هو الزعتر ورق الزعتر الأخضر مش المجفف اللي بناكله. والهاي برضه هي نبتة، قالت الدكتورة إنهم مفيدين وفعالين. طيب يعطيكم العافية إن شاء الله، بالتوفيق.